هذا اللي يحكي على شرف العالم لا شرف له، هذا معروفه، اللي يتكلم على شرف الناس ما عنده شرف، وكل من يتكلم عن ما ينقصه. حياتي محمد، ممكن تاكل تبن، ممكن تاكل حو، ممكن تاكل اللي برجلك هاي اذا اكو شي برجلك محافي، وتنزل تكبس ها. تجاب البامية على الشلاق، عرب وين وطنبوره وين؟ ارقص، اردح، اقمز، الطم، اصلي، اصيح، اصير قديسه، اصير شو لك علاقه بام الخلفاني؟ ما لك علاقه. روح شوف عرضك المطشر لمه ها، وعوف هسه هذا طاب. روح شوف هسه تليفونات امك، روح شوف لامك، الزم تليفونها، اختك، مرتك، يلا روح بهالليل هذا الساعه ب3، ايش عندك هنا؟ روح شوف عرضك المطشر، ما لك علاقه. عسى هسه قوم اردح هنا فوق الكرسي، شو لك علاقه بام الخلفني؟ انزل كبس كرته. هذا اللي يحكي على شرف العالم لا شرف له، هذا معروفه، اللي يتكلم على شرف الناس ما عنده شرف، وكل من يتكلم عن ما ينقصه. اي واحد يحكي علي ويفتح ويصير هذا نادين مطلع خياس امه، اي واحد، اي وحده، معناتها روحوا شوفوا وراها شنو، خاف اختك تكرهني، امك، بنتك، اخوك، روحي بحوشي وراها شوفي شكو رجلك، تلقين خياس الكوكب كل الحاكي تنادين بيهم. حق هذا المي اللي يغسلكم ان شاء الله، ان شاء الله هم ما تتغسلون. اي واحد يقول لك لا تتابعين نادي، لو يحكي على نادي روحي دوري وراه، روحي شوف ايش راح يطلع، ذكريني ذكريني بس، ذكريني بس، قولي نتوش قول وفعل، خلاستهم، صقارتهم، صقارتهم، صقارتهم. طيب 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 طيب. هذا اللي يحكي على شرف العالم لا شرف له، هذا معروفه، اللي يتكلم على شرف الناس ما عنده شرف، وكل من يتكلم عن ما ينقصه. هاي كلمتين ذني اللي كتبتهن، روح قولهن لأمك، اسأل أمك الخايسة المعفنة اطلعت ذكر خايس مثلك، قولها يمه ايش قد تشيلين؟ ايش قد حجم تشيلين؟ فأمك راح تعرف. هاي إذا عرفت أبوك يا هو. بالطريق مر على أختك، قولها أختي حبيبتي ايش قد تشيلين الحجم؟ هم أختك راح تقول لك خبرة ما شاء الله. آخر شي روح لمرتك وبعدين بنتك، لأن أنتم مبينين عائلة بريطانية مالكة وانت هاري وحاطين هنا شاشخن يا زبالة يا ابن الزبالة. تف عليك، تف عليك وعلى أمك. يا أبوك يا أبو مرضعك، رعنة بنت الأرعن بنت القندرة. تعال خلي رقعك نعال، تعاي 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 خلي رقعك نعال. أنا الله مسلطنا عليك بدون ما أفتح حلقي.